من علامات الساعة نشوف عربي بغترة وتوب وعقال بلوح بيده بعلم إسرائيل يحتفل بقتل الشهيد يحيى السنوار. شو هالوقاحة؟ مين أعطى الحق للإسرائيليين يصدروا للدنيا إنه العرب فرحانين باستشهاد السنوار؟ مين أعطى الحق للإسرائيليين يستغلوا اللباس العربي لهندسة صورة استشهاده عكيفهن؟ تماماً زي هندسة فيديو الجيش الرسمي لجثة السنوار بعد مونتاجه، شلحوا سترته العسكرية وشالوا من جنبه سلاحه عشان ينزعوا عنه رمزية استشهاده مشتبك وغير مستسلم، إلا خايفين منه هو شهيد تماماً زي ما خافوا منه هو عايش. سنة وعشر أيام استخبارات انداخت وراه السبع دخات، خصصوا وحدة عسكرية فقط للوصول للسنوار. أمريكا بظهرهن، مكالماته وتنصتوا عليها في الشهور الأولى، فصلهن ملح وداب. بعد سنة وعشر أيام من الشيطنة وصفوا فيها بأبشع الأوصاف، كبير القتلة، الشر الأكبر، البعبع، عشان وقت اغتياله يصدروا للعالم صورة انتصار. قالوا عنه جرذ متخبي تحت الأرض، قالوا عنه بيحتمي بالمحتجزين بالدروع البشرية، طلع مقبلا غير مدبر وقتل مشتبك فوق الأرض، وفوق هذا كله قتلينه بالصدفة. لا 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 لا، مش هاي صورة الانتصار اللي كان يتمناها نتنياهو، بس هاي بالضبط الصورة اللي تمناها السنوار لاستشهاده. شو قالوا بالعبرة عن استشهاد السنوار؟ אגב, כן. אם זה סינואר, אני חושב שצריך לשרוף את גופתו ולפזר אותה מעל הים. שלא יהיה בכלל מקום שמי שיכול לא לקבור, לא לעלות לרגל ולא לייצר איזושהי אנדרטה. כמו שעשו לגדולי הנאצים. ימל חוף. חייפיני כול ענדו קבר יתחוול למזר? מש פהמין אינו בקבר, בדון קבר. הנה בקטל הן לסינואר, בהי התריקה חוולו לאסטורה. الصور اللي سربها جنود الاحتلال لجثته قبل الرقابة خلاص ترسخت في عيون الملايين. مستعمرين رسميا إلهن 76 سنة وبعدهن مش فاهمين المخ الفلسطيني، مش فاهمين شو يعني قائد فصيل مقاومة فلسطيني يستشهد بهاي الصورة. شوفوا هذا الصحفي اللي معتبر حاله خبير كبير بشؤون الفلسطينيين بقناة 12 الإسرائيلية كيف مفكر الفلسطينيين والعرب شايفين صور السنوار. עוד מילה אחת שבעיניי היא מאוד חשובה, וזה החשיבות של התמונות האלה. בניגוד לנסראללה, להשם ספי הדין, לכל מיני, אתם יודעים, הבחירים הגדולים שחוסלו, ולא ראינו את זה. לא ראינו את הגופות, לא ראינו שום דבר. פה יש חשיבות באמת תודעתית אדירה. חברים, אין פלסטיני אחד, לא ביהודה ושומרון, לא ברצועת עזה, אין ערבי כמעט אחד היום שלא נחשף לתמונות האלה של גופתו של המהנדס הגדול של השבעה באוקטובר, מרוטשת, מלוכלכת, בתוך הזבל שם, בתוך ההריסות. יש לזה משמעות אמיתית. אנחנו מדברים על צריבת תודעה. شفتوا الفجوة بينهن وبين الناس؟ الفرق بين سرديتنا وسرديتهن؟ بس في منهن اللي عمل شوية مجهود صحفي وشوفوا شو فهم بعد قراءته لشوية تعليقات بالعربي. إنهم يرون إنسانا قاتل حتى اللحظة الأخيرة، حتى قطرة الدم الأخيرة، حتى وهو مصاب، بالتأكيد غير ذليل. السنوار تحول بالفعل لأسطورة. نحن كإسرائيليين نستصعب فهم حماس، وما كفهنش الكذب وهو عايش، كملوا يكذبوا وهو ميت. المتحدث باسم الجيش دانيال هجاري طلع يقول لكينا معه 40 ألف شيكل، يعني قريب ال 11 ألف دولار، بينما اللي واضح من الصورة إنهن يدوب 1000 شيكل، يعني 270 دولار. انتبهتوا؟ بروباغندا. بدهن يقولوا للعالم إنه كان معه مصاري كتير بوقت ما الناس في غزة جوعاني، مش إنه هني اللي كانوا يبيدوا الناس في غزة من الجوع. كذبة تاني نشرتها أبواقهن إن واحد من المقاتلين اللي كانوا معاه اسمه هاني زغرب، معلم في مدارس الأنروا، نشروا جواز سفره على أساس انقتل جنب السنوار. كم هاني زغرب بشحمه ولحمه كتب على حسابه بفيسبوك إنه موجود في مصر. وحتى كذبة إنهن لاحقوه فترة انكشفت لما الجنود اللي قتلوه في تل السلطان في رفح طلعوا قالوا إنه ما كانوش عارفين إنهن قتلوه لحد ما سمعوا من الأخبار. ما يبين شم دوبار بيحيى السنوار؟ אז את האמת שככה אני חשבת בסטלבט אפילו שזה התחיל שאנחנו שומעים שהוא חוסן ואנחנו אומרים בוא נראה איזה קטע אם דעיה אנחנו, איזה קטע אם דעיה אנחנו, בטח זה שייטת, בטח זה מטכ"ל. الجندي هذا من كتيبة 450 اللي هي كتيبة مشام الدربي في كورس تدريب قائدي وحدات عسكرية، وهن اللي هاجموا ثلاث مقاتلين، قتلوا اثنين وقصفوا الطابق الثاني من البناية اللي كان السنوار متواجد فيه بعد إصابته، بعد ما بعتوا مسيرة تصوره ثاني يوم الصبح. بهو يوم مجيئين إلى المبنى هذا وشام موصين الجوفة كاشر بمعنى مبات واحد بايش عصمه كيمات يسيرت كل الصفقات ابو لخולם شمدوبر به وبسوف التمنى ايش ايش عصمه مت כמו مخبل شنلخم كلما هو مت يم فود عليه ويم ريمونين يم نشك بيده
وبقى لي لخم. وماذا بعد؟ قتلوا السنوار بالصدفة. شو مع إسا؟ المحللين الإسرائيليين شايفين قدام في اتجاهين: اتجاه احتلال عسكري لقطاع غزة مواصلة ملاحقة حماس، والاتجاه الثاني استغلال هاي الفرصة للتوصل لصفقة لإطلاق سراح المحتجزين. حماس هي جدولة מאדם אחד או שניים פה ושם, ולכן הסיפור הוא האם אנחנו עכשיו נכנסים לאירוע של שנים קדימה שבו ישראל נוכחת בתוך הרצועה וממשיכה לרדוף אחרי חמאס, שכבר אגב צהל לפני מספר חודשים הודיע שחמאס כבר לא פועל כארגון צבאי אלא הרבה יותר כגרילה, ולכן הרבה יותר קשה גם באמת לרדוף כן. אחרי כל לוחם כן. או שהולכים לאירוע של עסקת חטופים גדולה בידיעה כן. שעבור עסקת חטופים ישראל תצטרך גם לוותר ולעשות מהלכים כמו כן. לדוגמה יציאה מרצועת עזה, שחרור אסירים. אהל المحتجزين شو معهن؟ خايفين على أولادهم لأنهم مقتنعين إنه قتل السنوار كانت عملية عشوائية محض صدفة، وإنه مصير أولادهم إرهان من إرهانات نتنياهو اللي رح تكلفهم حياتهم. أنا مكبر شايفوا أكرهية زي يبي تصاوت خيوبيات ولو كمو تصاوت التراجيات عد أخشاب ولقبي إيمورين عد أخشاب إيمورين شن نتنياهو يبيو لفقوت لرציחתם של 26 خطوفين. أنا مكبر شايفوا הזה שנתניהו מאמר עלינו יסתיים סוף סוף בעסקה בשחרור כל החטופים בסיום הסיוט הזה. והק קלו בלעברי.